دنيا بطمة تستعين بفيديوهات وصور وتستغيث بسلطات مدينة مراكش. إليكم التفاصيل. فقد خرجت الفنانة المغربية دنيا بطمة اليوم الاثنين بتدوين استغاثت من خلالها بالسلطات الأمنية بمدينة مراكش من أجل التدخل في قضية اتهامها لزوجها المنتج البحريني محمد ترك بالخيانة الزوجية. وقد جاء في رسالة بطمة التي وجهتها للسلطات وللرأي العام: صباح الخير أحبابي، بخصوص موضوع وصال ومون الدار، والذي أصبح قضية رأي عام وموضوع يخص كل امرأة مغربية تعاني ما أعانيه. من هذا المنبر أناشد السلطات بمدينة مراكش أخذ ما هو موثق صوت وصورة بعين الاعتبار. وأضافت: بغيت حقي لا أكثر ولا أقل، وأعدكم أعزائي أن أمدكم بكل جديد فيما يخص قضيتي هذه، وشكرا. ويشار إلى أن نشطاء منصات التواصل الاجتماعي دشنوا واسما يحمل عنوان كوني دنيا بطمة تصدر محركات البحث خلال الساعات الماضية فور انتشاره، خاصة وأنه يتعلق أيضا بالفنانة المصرية شيرين عبد الوهاب. وجاء هذا الهاشتاغ للمقارنة بين حالة دنيا بطمة وشيرين عبد الوهاب بعد مرورهما بتجربة الطلاق، خاصة وأن الأخيرة تدهورت حالتها بعد انفصالها عن زوجها حسام حبيب. وأثنى رواد المواقع على صلابة دنيا بطمة وكيف استطاعت تجاوز انفصالها عن زوجها المنتج البحريني محمد ترك وعيش حياتها بعده بكل سهولة. وعلى ما يبدو فإن هذا الوسم أثار إعجاب دنيا بطمة، الأمر الذي جعلها تشاركه عبر خاصية القصص القصيرة لحسابها الشخصي على موقع التواصل الاجتماعي إنستغرام.